كريستيانو، ياك سمعت باللي البارح ميسي تبليسا واه؟ خلينا منه هذاك، والله ما يعرف صلاحه. على بالك لازم يدير كيما انا، يجي مع les gardes corps في ستاد. او على لك غلط يا ما تكسرش راسك، راني لقيت لك الحل باش ما تبليساش، جبت لك كريستينا دو. هيا تشبه لي. كريستينا وتقسمت على زوج. هاي par exemple كريستينا، شكون هو الشباب كاع في العالم؟ انايا. وزيد من فوق هذا ماشي كيما انت، هذا ما يحملش الجال. اسمح لي يا شيخ، كيف هذا ما يديرش الجال؟ جا هكذا من l'usine، قال لك ما ديرولوش الجال ما نديرولوش. يا شيخ، كريستينا بلا جال ماشي كريستينا. لا لا، اسمح لي، واه مليح كيما راهو. اول مرة راني نشوف كريستيانو يضحك بلا جال. يا واش راك دير واه؟ شيخ، je préfère انا نتبليسا اللي يشوفوني بلا جال.